السلام عليكم اخواني اخواتي متابعيني الكرام، نرحب بالجميع في فيديو جديد. اليوم جبنا لكم واحد l'appartement الاخوان الاخوات اللي فيها تصميم رائع، ديكورات ديال هذه راه كتباع بالفراش ديالها بما عطاها الله، من المطار لل notaire. اروح هنا كلشي كاين، من المطار لل notaire تكاتب وتجي هنا تغدى. هادشي اللي غادي نقول لك على هذا l'appartement هادي، كلشي بما عطاها الله، ما عطاها الله، كلشي فيها ديكورات زوينين، فراش جديد، كلشي الاخوة الاخوات على حق وطريق. الاخوة الاخوات، بالنسبة ل l'appartement ديالنا الاخوة الاخوات، هذه صراحة فيها واحد الفصاله زوينه، تصميم رائع، finition top de top. السيدة راه عاودتها من A jusqu'à Z. نقولوا بسم الله ونكتشفوها من الباب. الاخوة الاخوات، هذا هو الباب ال principal ديالنا الاخوة الاخوات، هانتوما هذا هو الباب ال principal ديالنا كما راكم تشوفوا. ندخلوا من هذا الباب، نجيو اول حاجة كنلقاو قدامنا هذا الصالون. هذا هو الصالون ديالنا، انتم الديكورات هادو كما راكم تشوفوا. هانتوما الصالون هو هذا من جميع الزوايا ديالو، هذا هو الصالون. هانتوما ندورو الكاميرا في الصالون تاني من هاد الزاوية هادي. هانتوما هو الصالون ديالنا. هانتوما هادشي كامل اللي ما عطاه الله، كما قلت لك من عند المطار ولا من عند ال notaire روح تغدى هنا. هانتوما ندورو الكاميرا تاني في هاد الزاوية هادي، شوف عاوتاني الديكور من هنايا. هانتوما ب les clims ديالها وبكلشي ديالها الاخوة الاخوات، تما راها. هانتوما ما كايناش شي حاجة زعما غادي تخرج من هنا، ما عدا شي مسائل شخصية ديال السي ديال مالين الدار وصافي، راكم عارفين. هانتوما شوف عاوتاني الديكور من هنايا، هذا هو الصالون من جميع الزوايا ديالو. هذا هو ديال la marque ديال الفراش اللي عندنا فيه، هي هادي ها هي. الاخوان الاخوات، نخرجوا من هنايا نجيو حدا نلقاو هاد البيت الاولى. هذه البيت الاولى ديالنا هي هذه، هانتوما هذه هي البيت الاولى، هذه حتى هي بالفراش ديالها ديال الوليدات. هي البيت الاولى هي هذه. هانتوما les rideaux كما العادة كيطلعوا بالضوء هاد الحشبات ديالهم، هاد الشيء كله. هانتوما الاخوة الاخوات، هاد راه كنشوف la façade. هانتوما هادي البيت الاولى ديالنا، ها هي هاد ال coiffeuse ديالها، بهاد ال coiffeuse ديالها، بهذا كلشي كاع هادشي كله السيدة راه عاوداتو الاخوة الاخوات. هاد l'habillage كامل راه هي اللي دارتو بهاد التلفازه هادي، كلشي كلشي بما عطاه الله كتمشي هادي الاخوة الاخوات. هانتوما ها هي البيت الاولى ديالنا هي هادي، تا التلفازه هادي الاخوة الاخوات ها هي تا غادي تمشي معاها، la clim كلشي كاع هادشي كامل اللي كتشوفوا فيه راه غادي يمشي معاها. هانتوما هادي البيت الاولى ديالنا هي هادي، بلاكار حتى هو الاخوة الاخوات مقسوم موجود ب les étagères ديالو، نوريكم كلشي. نخرجوا من هذا البيت نجيو هنا نلقاو couloir. هانتوما هذا هو ال couloir ديالنا، ها هو. هنا عندنا الدوش، الباب ديالو حتى هو راه بالالومنيوم، ها هو هذا الدوش. هانتوما فيه هاد المراية هادي الاخوة الاخوات تشعل بال tactile كما العاده، ها هي هاد المراية هادي تشعل بال tactile، ها هي. هاد les éléments هادو ها هما هاد les éléments هنايا. كذلك هنا عندنا الزليج ديالنا حتى ال plafond، toilette رومية suspendue، ها هي تواليت رومية suspendue. هانتوما تواليت رومية، تواليت ديالنا هي هادي. كذلك هنا عندنا ال séparation ديالنا بالزاج، والثمن مفاجأة الإخوة الأخوات، الثمن كاع هذا الفراش هذا كله مفاجأة الإخوة الأخوات. تنكمل لكم كلشي باش ما تقولوش ال directeur بواحد الثمن اللي هو خيالي. شوفوا la marque ديال الدوش كامل راه عاوداتو السيدة بهاد الزليج كامل، السيدة راه عاوداتو. ها انتم نخرجوا من هنايا نجيو هنا نلقاو couloir كما سبق ذكرت في الاول. هنا ال séjour الاخوة الاخوات هو هذا كما راكم تشوفوا حتى هو بهذا الفراش ديالو، هذا هو ال séjour. ها انتم هذا هو ال séjour ديالنا، الفراش ديالو حتى هو كما راكم تشوفوا. ها انتم ندورو الكاميرا تاني في هذه الزاوية هذه، ها انتم ندورو الكاميرا من جميع الزوايا ديالنا في ال séjour. تما غادي نوريكم سميتو، تما غادي نوريكم هذا الفراش هذا، وهذا هو الفراش اللي عندنا كما راكم تشوفوا. هذا الفراش هو هذا، ها انتم. هذا هو الفراش اللي عندنا هنايا الاخوة الاخوات. شي كامل كيمشي مع هاد l'appartement هادي. هانتوما نخرجوا من هاد ال séjour، كنجيو كنلقاو en face لينا هذا من la clim ومن الشوفاج هذا الاخوة الاخوات. هانتوما بهاد les éléments هادو. حدا نيشان حتى التلفازه هادي، ها هي. هانتوما نيشان حتى التلفازه. شي كامل الاخوة الاخوات اللي كتشوفوا فيه هذا كله راه ب l'habillage الاخوة الاخوات. شي كامل الديكورات كلهم راهم ب l'habillage. نخرجوا من هنايا، نجيو هنا كذلك نلقاو ال vasque، هذا ال vasque الاخر. هانتوما شوفوا عاوتاني الديكور من هنايا. هانتوما هذا vasque اخر. هانتوما هذا vasque اخر بالمراية ديالو، بالمسائل ديالو كاملين الاخوة الاخوات. المراية ديالو حتى هو تشعل بال tactile كما العاده، ها هي المراية ديالو حتى هو تشعل بال tactile. كذلك هنا عندنا هاد la clim هادي حتى غادي تمشي معاه. هذا عاوتاني واحد السرجم اخر الاخوة الاخوات. هذا واحد السرجم اخر، شوف ها هي سرجم اخر. هانتوما شوفوا عاوتاني la cuisine ديالنا، شوفوا حتى les étagères اللي دارت السيدة هنايا. هانتوما في الدخلة ديال la cuisine ها هما. نجيو هنا نلقاو بلاصه، نجيو هنا نلقاو الثلاجة ديالنا، ها هي الثلاجه. و la cuisine ديالنا هي هادي. ندور الكاميرا تاني في la cuisine من هاد الزاوية هادي. حتى الكوزينة الاخوة الاخوات راه السيدة هي اللي عاودتها. حتى الديكورات هادي ديال la cuisine ما كانش هاد الكوزينة هادي، راه السيدة هي اللي عاودت هاد la cuisine هادي. ها انتما ندور الكاميرا تاني هنايا في الكوزينه. ها انتما هادو des éléments هادو ها هما. وهنا عندنا la marque ديال الرخام اللي عندنا هي قشور الحوت. كذلك هنا عندنا، شوفوا عاوتاني هنا الديكور هذا. ها انتما كذلك هنا عندنا المجوره هادو، ها هما المجوره كما راكم تشوفوا، ها هما هادو les éléments ديال التحت. machine à laver و lave-vaisselle كلهم راهم راكبين هنايا. ال micro-ondes والفراش، شوفوا la marque ديال ال micro-ondes اللي كاين هنايا، ماركة زوينة صراحه. هادو راهم ها انتما هادي حتى ال machine à laver في هاد lave-vaisselle هادي كلشي الاخوة الاخوات. ها انتما ندورو الكاميرا في هاد الزاويه، شوفوا عاوتاني la hotte اللي دايرة السيدة هنايا، هايا شوفوا la hotte كي دايره. la plaque عاوتاني على 5. la marque ديال الرخام اللي عندنا قشور الحوت. كذلك هنا عندنا هاد لافابو ديالنا inox. كذلك هنا عندنا السرجم، ها انتما هذا السرجم حتى هو ال rideau ديالو كيطلع بالضوء، ها هو. ها انتما وهذه الاخوة الاخوات السرجم ديالها، ها انتما. ها انتما ندورو الكاميرا تاني في هذه الزاوية هذه la cuisine ديالنا. ندورو الكاميرا تاني من هنايا، هذه راه جاية بالضبط بالضبط حدا ال lycée ديال عبد الله كنون. ها انتم شوف حتى الثلاجة هذه كامله، هادشي كامل اللي كتشوف في la cuisine راه غادي يمشي معاها الاخوة الاخوات. ندورو الكاميرا تاني، نخرجوا من هنايا، نشوف لكم عاوتاني الديكور من هنايا الاخوة الاخوات. ونجيو هنا نلقاو بيت النعاس ديالنا، هي هذه la chambre parentale، ها هي حتى هي بهذا الباب هذا ديالها. هانتوما ندور الكاميرا في هذه الزاوية هذه. هانتوما ندور الكاميرا تاني في la suite parentale ديالنا من هذه الزاوية هذه، من جميع الزوايا ديالنا. هانتوما شوفوا حتى الديكور من هنايا. هنا عندنا الاخوة الاخوات البلاكار ديالنا هو هذا مقسوم، موجود ب les étagères ديالو، وراه شاد من هذا القنت حتى لهذا القنت، هذا شاد من هذا القنت حتى لهذا القنت هذا. هانتوما هادشي كامل الاخوة الاخوات اللي كتشوفوا فيه راه ب l'habillage. ندور الكاميرا من جميع الزوايا ديالنا حتى هادشي كامل الديكور هذه تقريبا، نقول هاد البيت هذه تقريبا غير السيدة ب l'habillage، غير البلاكار هو اللي ماشي ب l'habillage وصافي. وعندنا الناموسيه هذه الاخوة الاخوات، ها هي حتى غادي تمشي مع هاد سميتو مع هاد l'appartement. ندور الكاميرا تاني من جميع الزوايا ديالنا في هاد البيت، ها هي البيت ديالنا هي هادي بهاد الكوفوزات ديالها بالمسائل ديالها كاملين. انتما حتى الديكورات هادو الاخوة الاخوات حتى راهم بالخشب. هانتوما وهادشي كله شوف كيف، شوف هادشي كله كما راكم تشوفوا فيه راه ب l'habillage، حتى التلفازه هادي غادي تمشي معاها. نذكروا بالموقع الاخوة الاخوات هو حي الزيتون، المساحة اللي عندنا 90 متر. هادشي كامل بما عطاها الله الاخوة الاخوات. ثمن البيع الاخوة الاخوات ديال هذه هو ثمن البيع 58 مليون، والثمن قابل للتفاوض. لا تتوفر على شروط الدعم. قرب lycée عبد الله قنون. ما تنساوش ديروا j'aime من هذا الفيديو هذا، تبارطاجوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم. ما تنساوش كذلك اللي عنده شي دار، شي فيلا، شي appartement، شي قطعه ارضية بغى يبيعها يتصل بنا، راه حنا رانا اشارات للجميع. ولا اول مرة كنوصلكم الفيديو ديالنا ما تنساوش ديروا متابعه باش توصلوا بكل جديد. الاخوة الاخوات، الى هنا انتهى هذا الفيديو، استودعكم الله، السلام عليكم.